اشترك الآن وتابع برامجنا المختلفة. ما كان الاخوان جه مرسي كان بيحكم حقيقه، وقلت لك يعني حقيقه ده مش خيانه ولا اسمه اي حاجه، خونه وتنسيق، كل ده مش عيب. التنسيق امريكان وقال لهم ان انا هنقلب، والتنسيق مع السوريين، والتنسيق بتاع توجهات مختلفه عن رئيس بلدك اللي انت اصلا حلفت اليمين قصاده، انما احنا اقسم بالله ما تامرنا ولا تعاوننا، وهذه الاكذوبه. ارجع تاني للسعار. السعار استمر للاسف لان احنا لمسنا جرح، ربنا كرمنا وبتوفيق منه، ومش المره الاولى، وكله فضل لله عز وجل، ملناش اي فضل فيه في موضوع الكنيسه البطرسيه. فالسعار استمر بشكل عنيف. مرتضى انضم للقبيله. والله العظيم رب الله يخرب بيتهم. لو تفتكر يا عزمي كان كل همهم ايه المواد اللي احنا نازل بيها رئيس الجمهوريه؟ ايه المواد اللي نحبس بيها رئيس الجمهوريه؟ اللي نكتف بيها رئيس الجمهوريه؟ اللي احنا نعتقل بيها رئيس الجمهوريه؟ كانت عقده. ولان رئيس الجمهوريه كان راجل جاي بالصدفه عايز يمشي. ما فكرش ان ده مش هو اللي قاعد. انك انت عامل مصيبه للي جاي. انت عامل مصيبه للي جاي. بالظبط. انا فاكر ايامها كده. شوفوا لنا مواد ان رئيس الجمهوريه ده ازاي نعزله؟ ازاي نمشيه؟ يا بيه ده دستور تآمري، كلام واضح. النهارده الغوايين دول هيدوا بالاستقاله، الراجل فيهم يستقيل، الراجل فيهم يمشي. خالد يوسف النهارده بقول لك انا لو فكروا يجوا ناحيه الدستور انا مستقيل وما يمشي. يا عم والنبي انا مش عايزين نتكلم بقى على الشرايط الجنسيه وقله الادب اللي احنا عايشين فيها دي. يا بيه المجلس ده يعني مش عارف ما يحول لجنه القيم بقى يا استاذ عرفنا. يا بيه كلهم ملطوطين. الراجل فيهم يقدم استقالته. تاني الراجل فيهم يقدم استقالته. خلينا نخلص. طيب هو انا ليه ما بروحش الا يعني اوقات متقطعه؟ لان انا بصراحه مش طايق المنظر. يعني انا كنت في برلمان 2000 قبل دول ما يتولدوا اصلا ولا يحلموا يمشوا قدام المجلس. في عز جبروت احمد عز والناس دي كان في مجلس. دول كل ما حد يطلع يتكلم هيقصوا عليه. ولا انا طنطاوي، انا شرقاوي، انا ضياء. انتوا مين؟ انتوا ولا حاجه. انتوا ولا حاجه. انتوا ولا حاجه. انتوا رجعتوا بالصدفه. انتوا 2000 صوت، الناس جابوا 2000 صوت. يا اخي ده الراجل اللي اسمه حنين بتاعنا بتاع البلد عندنا ده بتاع المنصوره الواحد كان بيحترمه، دخل مع طنطاوي مع شراوي ده سب الدين للقاضي، وده عملت له قضيه سب الدين للقاضي اللي بيتكلموا عن القضاء واحترم احكام القضاء. دخلوا اشترك الآن وتابع برامجنا المختلفة.